ما حدا بحبني مثل أمي، ما في غيرها اللي بيعطيني ومش ناطرة رجع لها اللي أخدته منه. بعرف إنه اللي أخدته منها هو صحتها وعمرها. مين بيعطيك صحته ومين بيعطيك عمره غير أمك؟ ما في حدا، ما في غيرها. هي اللي بتحب من قلبها، وهي اللي بتعطي من قلبها، وهي الوحيدة اللي بتعطي من دون مقابل. بس توقع بتلمك، تتوسخ بتنظفك، تنجح هي أول شخص بيكون عم بيزقف لك، تضعف بتقويك، بتجوع بتشيل اللقمة من تمها وبتعطيك إياها. أمي ما بتشبه حدا. انتوا عم تتخيلوا لو الكون خلق من دون أم، من دون هالدور؟ انتوا عم تتخيل نحن شو كان صار فينا؟ سبحان ربنا، خلقها وما خلق مثلها.